السلام عليكم جميعا، كثيرين لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بافضل الاحوال. الحصه الفايته كنا بدينا سلسله لا غرامير، بديناها بلا فراز اللي قلنا شنو نعطيكم واحد خلاصه شنو قلنا في لا فراز قلنا هي واحد لو جروب دو مو اللي كي عنده واحد لو سونس، يعني كيكون واحد المعنى. والترتيب ديال الكلمات في الجمله كيكون مهم باش نفهموا المعنى ديال الجمله. شنو قلنا عاوتاني لا فراز عاوتاني باش نعرفوها اون فراز كوريكت elle commence par la majuscule et termine par le point. دائما كتبدا بلا ماجيسكول وكتسالي بلو بوين. لي كونستيتيون ديال لا فراز دائما سي اوبليغاتوار انه تلقى فيها لو سوجي اي لو فيرب. حنا هادشي علاش غادي بدينا بلا فراز، واليوم ان شاء الله غنديرو درس ديال لو فيرب. الوغ شنو هو لو فيرب؟ الفعل. شنو هو الفعل؟ هي واحد لاكسيون اللي كيديرها الفاعل، يعني هو واحد الكلمه اللي كتشرح واحد الحركه او واحد الحاله اللي كيكون فيها الفاعل. يعني le verbe est un mot qui exprime une action ou un état. هو هذا الفعل، يعني واحد الكلمه اللي كتشرح لينا واحد الحاله او واحد الحركه اللي كيديرها الفاعل. مثلا غادي نعطيو امثله باش تفهموا اكثر. باغ اكزومبل عندنا هنا اكزومبل داكسيون، يعني حركه. عندنا هنا les enfants jouent dans la cour. فينا هو لو فيرب؟ هو جو، يعني شنو هي الحركه ولا الحاله اللي عندنا في هذه الجمله؟ لي زونفون ماشي حركه وماشي حاله. دون لا كور يعني في الساحه، يعني ما عندها علاقه بحركه ولا حاله. فينا هي الحركه؟ هي لو فيرب جوي. لو فيرب جوي، جو هو لو فيرب جوي conjugué au présent في la troisième personne du pluriel. جو يعني كيتحركوا كيلعبوا، يعني شي حاجه كيديروها، هي c'est une action، يعني حركه، شي حاجه كيديرها لو سوجي. وعندنا هنايا اكزامبل ديتا، يعني حاله. عندنا هنا لا مارغريت اي اون فلور. لا مارغريت يعني كلشي عارف شنو هي لا مارغريت، هي واحد النوع من الورود. اي لا مارغريت يعني سميه، ما يمكنش غتكون ايتا، ما يمكنش غتكون حاله. اون فلور ورده، ما يمكنش غتكون حتى هي حاله. ولكن ايه هي لو فيرب être. لو فيرب être هو اللي كيعني l'état. Le verbe être conjugué au présent à la troisième personne du singulier. كيف كنا شفنا في la conjugaison، هذا le verbe du premier groupe وهذا le verbe être. هذا هو لو فيرب. لو فيرب شنو قلنا كيدير؟ هو واحد لو مو اللي كيشرح لينا واحد الحاله او واحد الحركه او اللي كيديرها لو سوجي. هاد لو فيرب في الاصل ديالو كيكون الانفينيتيف، يعني ما كيكونش كونجوغي. الانفينيتيف شناهي؟ هي لا فورم ديال لو فيرب اللي ما كيكونش كونجوغي. الانفينيتيف بحال لي فيرب دو بروميير جروب à l'infinitif il se termine par er، يعني كيساليو ب er. هذه هي الانفينيتيف du verbe. Exemple غنشوفوا هاهما des exemples de verbes à l'infinitif. عندنا les verbes d'action، هادو ماشي كلهم دي فيرب، ماشي هما جميع لي فيرب اللي كاينين، لا هادو غير اكزامبل. بعد اسمحوا لي نقاد الكاميرا، هادو غير بعض ديال لي فيرب اللي كاينين. لي فيرب داكسيون كاين كورير يعني يجري،
sauter le verbe sauter نقز. jouer le verbe jouer لعب. lire نقرا. écrire نكتب. parler نهضر. هادو دي فيرب داكسيون اللي كيعنيو ان واحد الحركه كنديروها. عندنا هنايا لي فيرب ديتا نقرب ليهم. مثلا لو فيرب être, le verbe paraître, le verbe devenir, le verbe demeurer et le verbe rester نبقى. هادو دي فيرب اللي كيبينوا ليطا ديال الانسان، يعني ليطا ماشي ليطا يعني الحاله ديالو كيفاش داير. هما هادو. الوغ شنو قلنا لو فيرب هو واحد الكلمه كي اكسبريم اون ايتا او اون اكسيون. قلنا لانفينيتيف لو فيرب في الاصل ديالو كيكون الانفينيتيف، يعني كيكون نون كونجوغي. يعني لانفينيتيف هي لا فورم نون كونجوغي ديال لو فيرب اللي كتسالي مثلا بحال لو فيرب دو بروميير جروب او ار، دوزيام جروب اي ار، كاين ار او، كاين بزاف الحالات ديال لانفينيتيف. دابا ندوزو لا كونجوغيزون دي فيرب. لا كونجوغيزون دو فيرب هي التصريف ديال الفعل. الوغ ملي كنصرفوا الفعل الفعل ملي كنصرفوه هذيك الاخر لا تيرمينيزون ديالو. انا نشرح لكم لا تيرمينيزون، غنشرح لكم كل شيء. هذاك لو فيرب كيتبدل يا اما مع لا بيرسون، يعني واش واحد ولا جوج ولا مفرد ولا مثنى ولا جمع، واش مخاطب، واش غائب، واش متكلم. يعني كيتبدل لو فيرب على حساب شكون اللي كيهضر وشحال من واحد كيهضر. هذه هي سولون لا بيرسون، يعني كيتبدل حسب الانسان. واش هذاك الانسان واش متكلم، واش مخاطب، واش غائب، واش مفرد واحد، واش مثنى جوج، واش جمع بزاف. يعني انا نشرح لكم عاوتاني كيفاش كيتبدل selon la personne. وعاوتاني كيتبدل لو فيرب كيتبدل على حساب لو طون، يعني على حساب الوقت. واش كيتبدل يعني لو فيرب في لو باسي في الماضي ماشي هي فيرب في لو بريزون في المضارع، وماشي هي فيرب في لو فيوتور. يعني كيتبدل، ما كتبقاش الاخر ديالو لا تيرمينيزون ما كتبقاش نفسها، كلشي كيتبدل. نشرح لكم. لا بيرسون هما هادو لو سوجي. دابا عندنا هنا لي برونون بيرسونيل، هما هادو لي برونون بيرسونيل. ان شاء الله غندير عليهم درس كذلك باش نشرحهم. هما هادو لي برونون بيرسونيل. هاي برونون بيرسونيل. لو فيرب كيتقسم لجوج. كاين لو راديكال اللي كيبقى يتعاود في كاع لي بيرسون، الشيء اللي ما كيتبدلش. هيا عندنا لو فيرب بارلي، عندنا بارل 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 بارل. هذاك اللي ما كيتبدلش كيتسمى هو لو راديكال دو فيرب، يعني كيبقى نفسه في لي بيرسون كاملين. عاد باش كاين الاخر كنا شفناهم في لا كونجوغيزون في الحصه ديال لا كونجوغيزون. هادي لا تيرمينيزون دو فيرب، هادي لا تيرمينيزون ديال لو بريزون دي فيرب دو بروميير جروب او بريزون اللي هي او اس او او ان اس او زد او ان تي. يعني هانتوما كتشوفوا دابا ها هو لي بيرسون. جو اللي هو انا، tu اللي هو انت، il اللي هو، nous نحن، vous انتم، il هم. دابا هادو كيتبدلوا لي برونون بيرسونيل. شو كاين المخاطب، المفرد، الغائب كيتبدل. شوف لو فيرب كيتبدل
على حساب شكون اللي كيدوي. بحال دابا جو كاين او، tu es، il eux، nous نحن ما غنديروش لا او، غنديرو او ان اس. vous ez، il ent. يعني لو فيرب تبدل على حساب شكون اللي كيهضر، على حساب لا بيرسون اللي كتدوي. ياك متفقين؟ وقلنا لو فيرب كيتبدل على حساب الوقت، لو طون. لو طون هيا سولون لو طون. لو طون مثلا عندنا لو باسي، لو بريزون اي لو فوتور. يعني الجو سوتي في لامبارفي، ماشي هي في لو باسي. لامبارفي حيت هو الطون من لو باسي. جو سوت ماشي هي جو سوتي. جو سوت ديال لو بريزون اللي هي انا دابا، ماشي هي جو سوتي يعني نقزت. جو سوت هي انا كنقز. جو سوتري هي لو فوتور يعني انا غادي نقز. يعني شوفوا هانتوما في لو باسي شوف كيفاش داير sauter AIS. Le présent je saute. Futur je sauterai. يعني لو فيرب كامل كيتبدل. هو لو راديكال الشي بقى نفسه تقريبا، بقى نفسه هنايا في لو فيرب sauter بقى نفس لو راديكال، ولكن لا تيرمينيزون تبدلات كاريمون ما عندهاش علاقه. يعني لو فيرب كيتبدل على حساب تا لو طون. الوغ شنو قلنا؟ نعاودو من الاول نديرو خلاصه باش نسدو علينا هاد الدرس ديال لو فيرب. قلنا لو فيرب شنو هو؟ واحد الكلمه اللي كتشرح واحد الحاله او واحد الحركه كيديرها شي حد، سواء انيمال سواء اوبجي سواء اون بيرسون. المهم هذاك درس اخر ديال لو سوجي. هي واحد الكلمه اللي كتشرح الحاله او ليطا. قلنا لانفينيتيف دو فيرب هي لا فورم اللي ديال لو فيرب ما مصرفش، هي لانفينيتيف. ملي كندوزو للتصريف ديال لو فيرب قلنا لو فيرب كونجوغ سو كونجوغ بيان سور لو فيرب كيتصرف، ولكن لا تيرمينيزون ديالو كتبدل على حساب لا بيرسون او على حساب لو طون. هذا هو الدرس ديال لو فيرب، ساهل ماهل دوزناه زوين حتى هو بحالو بحال لا فراز. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وتكونوا فهمتوا الدرس. ما بغيتش نطول لا فيديو، ما بغيتش نجمعهم كاملين في درس واحد باش يجيكم لا فيديو قصيره وصغيره وعاوتاني الوليدات دغيا يفهموا. كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ودائما ما تنساونيش في ابوني ولايك وكومونتير، ودائما فعلوا زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. شكرا بزاف على التتبع ديالكم وخليتكم على خير.